تعال نشوف الفيديو ده ونشوف مهاب بيسأل ايه ويقول الازمه بتاعت الزمالك بسببها ايه. تعال نشوف الفيديو وبعدين دلوقتي في نادي الزمالك او فيما يحدث في نادي الزمالك، نحاسب مين؟ هل هو مجلس اداره؟ هل هو مدير رياضي؟ هل الجهاز الفني؟ هل اللعيبه؟ حد يسالني، حد يقول لي، حد يجاوبني. اللي في نادي الزمالك واللي بيحصل ده مين يتحمل المسؤوليه؟ لما احب اكلم حد في نادي الزمالك اكلم مين في نادي الزمالك؟ حد يقول لي سيادتك دلوقتي لما احب اخاطب حد في نادي الزمالك واكلمه اكلم مين في نادي الزمالك؟ مين هيرد عليا؟ مين هيقول لي انا المسؤول؟ لو حد عنده الاجابه دي ليه مني مكافاه كبيره. نادي الزمالك ده نادي كبير، نادي عظيم، لكن تعالى دلوقتي اكلم مين في نادي الزمالك؟ اقول لي مين انت المسؤول في نادي الزمالك؟ مفيش. الاجابه مفيش. ايه الاجابه مفيش؟ في نعم، في لا. لا، الاجابه مفيش. حرام عليكم جمهور نادي الزمالك بجد. يعني ده اوفى جمهور. حرام عليكم، انتوا بتعملوا في جماهير نادي الزمالك ليه كده؟ هو انا عايز اعرف حاجه، هو انتوا ليه تخصص في زعل جماهير نادي الزمالك كده؟ هو انتوا ليه يعني فاكرين في جوائز ان انتوا تزعلوا جماهير نادي الزمالك؟ ليه انا بقول كده؟ لان هقول لحضرتك ليه انا بقول كده. حد يجاوبني برضه على السؤال ده واللي عندي مكافاه. هي المشكله في نادي الزمالك ايه؟ فلوس؟ ولا سوء اداره؟ ولا نرمي الشماعات؟ ولا ارض اكتوبر؟ المشكله فين في نادي الزمالك؟ حد يقول لي. انت بداخل نادي الزمالك الشماعات موجوده، شماعه 2 3 4 شماعات موجوده. من قبل ما تبدا الشماعات موجوده. الازمه الماليه، الازمه الماديه، الازمه الماليه، الازمه الماديه. طيب تعالوا نشوف الازمه الماليه في نادي الزمالك. انزل لي بسكواد نادي الزمالك سيادتك السنه دي. صفقات: مهدي سليمان انتقال حر، شيكوبانزا، وعندك 800,000 دولار ولا يورو وحضره. عمرو ناصر 867,000 دولار وحضره. احسبوا معايا، كله يجيب الآلة الحاسبة، كله يسيبني في ايده، هاتوا الآلة الحاسبة واحسبوا معايا الأزمة المادية في نادي الزمالك أخبارها ايه؟ عمرو ناصر فاركو، عمرو ناصر 867,000 دولار ولا يورو. عمرو ناصر باليورو ما يعادل يعني، اوكي يبقى ما يعادل يعني حوالي كم عمرو ناصر؟ 40 مليون، تمام كده تقريبا. عمرو ناصر 40 مليون، تمام. احمد شريف 600,000 يورو، الله اكبر. 603 كمان، ماشي يا عم حسني، حقك عليا. طيب ادم كايد انتقال حر، يعني هو هياخد فلوس. عبد الحميد معالي 500,000 يورو. معلش يا جماعه انا بكلم، انا مش منفعل ولا حاجه، بس انا بظهر لكم ما هي الازمه الماديه في نادي الزمالك. نادي الزمالك ما فيهوش فلوس يا جماعه، نادي الزمالك ما فيش فلوس اهو. عبد الحميد معالي 500,000 يورو، امال دول ايه؟ ورق كوتشينه. احمد ربيع 630، محمد اسماعيل 868,000 يورو، دي ماشي صفقه كويسه. عطيه الدباغ 350,000 يورو. اخوان الفينا 1,800,000 يورو. كم بقى الاجمالي؟ الاجمالي كم؟ تحسبوا ولا لا؟ احسبوها، 7,300,000 يورو. الزمالك في ازمه ماديه كبيره جدا. الزمالك ما فيش فلوس. هل دي ازمه ماديه ولا سوء اختيار؟ طيب هل انا استفدت بادم كايد؟ لا. استفدت بعدي الدباغ؟ عمرو ناصر؟ لا. احمد شريف؟ لا. مين تاني؟ معالي؟ لا. شيكوبانزا؟ لقيتين. مفيش غير اخوان الفينا محمد اسماعيل. عرفتوا بقى الازمه الماديه جامده قوي في نادي الزمالك ازاي؟ طب نادي الزمالك دفع ايه غرامات؟ ممكن تجيبوا لي نادي الزمالك دفع ايه غرامات؟ تعالوا. نادي الزمالك دفع في شيكابالا 517 ده في عهد المجلس و800 دولار. سامسون كينولا 512,000، سامسون 24,000، مساعدي جوسفالدو فيريرا 83,000. ادي الازمات، مفيش فلوس، ما كل دي فلوس. اللي بعده، يلا اللي بعده. اشمبونج 340، خالد بوطيب 2 مليون، احمد بالحاج 46,000، غرامات الاتحاد الدولي 68,000. كل ده اتدفع. باتشيكو 1,000,000
المجموع 6 مليون دولار و522 ألف. فين الأزمة المادية؟ الأزمة في الإدارة مش في الفلوس. الأزمة في الإدارة مش في الفلوس. طيب عندك 6 مليون و7 مليون، دخلنا في 13 مليون. ده مش انا مش جايب الارقام دي من البيت عندي، ده مش بالمصري. 13 مليون احسبوها لي كده بكام؟ 13 مليون قلنا 10 مليون، قول بنص مليار. نص مليار، وفي عندك هنقعد كتير نحسب 3 يعني حوالي بتتكلم في 600 700 مليون جنيه. هو ده بقى الزمالك اللي عنده ازمه ماديه؟ هو ده؟ حضرتك زيزو بيلعب في الاهلي، امام عاشور بيلعب في الاهلي، بن شرقي بيلعب في الاهلي، دول بتوعك. حضرتك اللي عامل الهدف الاولاني بن شرقي اسيست، زيزو اسيست لبن شرقي. يعني صفقتين، يا فرحتك يا زمالك. وغير امام اللي كان بيتفرج على الماتش، لو كان نزل كان عمل له حاجه رخر، كان كسر الدنيا. مفيش فلوس؟ لا في فلوس. مفيش فلوس؟ لا في فلوس. في فلوس كتير على الزمالك اللي بيحصل ده، كتير، وكتير على جماهير نادي الزمالك بجد والله، والفروقات مش بعيد. وهاب بدأ الحلقه بتاعته بيسال سؤال: مين هو المسؤول في نادي الزمالك؟ انا بقول لك يا مهاب، هو المفروض اخد الجائزه منك جون أودر. جون أودر وهشام وياسين لبيب، بس حسين وهشام ما لهمش دعوه، وجون أودر هو اللي شغال. تاني حاجه، اللي انت جايبه ده كله دفعوا حوالي 6 مليون دولار، يعني مليون 6 مليون دولار، ولسه عليهم 7 مليون دولار بيدفعوا، يعني مفيش اقتصاديه. والله كلامك صح، انت جبت الفايده كلها اللي في نادي الزمالك، اللي مبوظ نادي الزمالك واللي داخل نادي الزمالك. سلام.